هل أنت مريض يا دب؟ طيب أنا سأعالجك. تعال ودع الأمر للطبيبة ماشا، ما رأيك؟ أولاً سأفحصك كي أعطيك الدواء. حسناً. أوه، فمك كبير، لكنني لا أسمع دقات قلبك. ترى ماذا سأعطيك يا دبدوبي؟ العلاج الذي يناسبك الراحة والنوم. هيا افعل ما قلته لك، تمدد. دواءك هو الشاي والمربى. يجب أن يكون الدواء حلواً ولذيذاً. افهم ما أقول ولا تتحرك. تحركت في غيابي؟ ما زلت مريضا؟ حسناً، لا بأس، سأعالجك مرة أخرى. شيء غريب، قلبك لا يدق. ترى لماذا؟ غريب، دقاته مثل الساعة. عليك أن ترتاح وألا تغادر الفراش. مريض بالأمس ومريض اليوم ومريض كل يوم. لا بأس، سأفحصك مرة أخرى. اسمعني، يجب أن تنام وترتاح. الطبيبة ماشا لن تتأخر. لا، هيا
أنا واثقة بأن الدب أخبرك عني. ها؟ هذه صور. هذه عندما كنتما تعملان في السيرك. أعطني هذا الكتاب. طيب قل لي ما اسمك؟ رن الجرس، حان الديس، اسمعوا لا لا لا. لا أعلم أين هو. نبحث عنك. يا دب، انظر ماذا تقدر أن تفعل البهلوانية ماشا، وتفعل هذا أيضا، وهذه الحركة الصعبة أيضا، وأخيرا هذه الحركة. انتبه على نفسك جيداً. أردت أن أصير بهلوانية، ما رأيك أن أقطعك؟ يا سلام، سأصير بهلوانية. سأكتب لك رسالة كل يوم. لا تقلق، لن تشعر بغيابي. هل ظننت أنني سأتركك وحيداً؟ تعال معنا.
ما نوع اللعبة التي تلعبانها؟ والآن ماذا عليك أن تفعل لكي تفوز؟ أعجبتني هذه الأحجار الجميلة، أحببتها، ولا سيما ذلك الحصان. حان الوقت لأقود حصاني. درجن درجن درجن. انطلق بسرعة يا حصاني. درجن درجن درجن. انطلق بسرعة يا حصاني. درجن درجن درجن. لن ألعب معك الآن، سأفوز عليهما أولاً. انطلق بسرعة يا حصاني. انطلق بسرعة يا حصاني. يبدو أنني نست كثيرا. ماذا؟ نلعب ثانية؟ درجن درجن درجن. حسناً، لا تلعبا بهذه اللعبة بعد الآن. يا دب.
شكلي تمام التمام. ما الأمر؟ إنها لي وحدي. يا سلام، إنه تمام التمام. ستعالجكم الطبيبة ماشا. بمن أبدأ؟ أنت افتح فمك لنرى. لسانك جيد؟ أسنانك نظيفة؟ أما الحلق؟ هيا معي لنشاط أكبر. 1 2 1 2. الرياضة مفيدة. آخر مرة جماعة قف. سأفحص له ركبته. يا سلام. ستعالج الطبيبة ماشا كل المرضى. بروم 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 بروم. أريد مساعدة. أرجوكم ادفعوا السيارة. ويو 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 ستعالجك الطبيبة ماشا. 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 الطبيبة ماشا. سأعالجك لاحقا. استعد. لا تخف، لن أوجعك. لا تهرب مني يا ذئب. أمسكته.
ماشا الدواء يا دب. خذ ملعقة منه كل يوم. إلى أين تذهبان؟ لم تأخذا إبرة اليوم. عودا، ترى لماذا هربا مني؟ وأنت يجب أن تأخذ من هذا الدواء. مرحباً. حسناً، سآخذك إلى بيت الدب. انظر يا دب، أحضرت لك مفاجأة. أحبت هذه البيضة وصفك. إنها لبطريق. من سيعتني بها حتى تفقس؟ ومن غيرك؟ احذر، يجب أن لا تكسر البيضة. وأنت يجب أن تكسر البيضة وتخرج، وأنا سأذهب وأعود. تمام؟ ألم أقل لك أن تعتني بالبيضة؟ أيها المهمل، اجلس. تمام التمام. والآن سننتظر. اعزفي الآن للبيضة. قال بابا مبارك، صرت أبا له. يا سلام يا سلام، ما أطيب الطعام. لا، هو لا يأكل هذا الطعام. لا، ولا حتى هذا الطعام. ماذا؟ ولكنه طفل. هذا الطعام الذي يحبه الأطفال. يا سلام. والآن
نرقص رقصة بالطريق. يا لهذا الجو الحار. أيها الدب، إنه يذوب مثل الثلج، يجب أن نبرده. الجو بارد جدا هنا. تشغيل انطلق. لا تحزن، سوف يزورنا. أيها الدب، أحضرت لك مفاجأة أكبر هذه المرة. عجباً عجباً، وأين ذهبت الرسوم المتحركة؟ فلنبدأ التحقيق الآن. 1 2 3 4 رسوم متحركة. سأضغط على الميكروفون، سأقول ماشا والدب. الأمر بسيط جداً. والآن حاول